سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها ختم ايه به ختم بسم الله الرحمن الرحيم. قل بسم الله الرحمن الرحيم. قل بسم الله الرحمن الرحيم. قل بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان الله. بسم الله الرحمن
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون سبحان الله. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان الله. إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وبارك وسلم وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان اللهم آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر ثواب هذه الكلمات الطيبات الزاكيات وجميع هذه الاشياء الى ارواح جميع الانبياء خصوصا الى روح حضرت احمد مجتبى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم والى ازواج الطاهرات وبنات المكرمات والى ارواح الخلفاء الاربعه وسائر الصحابه من المهاجرين والانصار والى ارواح شهداء بدر وشهداء احد وشهداء كربلاء والى ارواح التابعين وتبع التابعين والى ارواح ابائنا وامهاتنا واخواننا ومشايخنا واساتذتنا وجميع متعلقاتنا والى ارواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا الى روح هذا المرحوم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. شعر ملك مرحوم کی مغفرت بخشش واسطے اجتماعی دعا. یا اللہ مرحوم کو جنت الفردوس نصیب فرما. جنت العدن نصیب فرما. شرابا طہورا نصیب فرما. چشمہ تسنیم نصیب فرما. حوض کوثر نصیب فرما. یا اللہ مرحوم کی قبر کو صبر و شادہ فرما. یا اللہ مرحوم کی قبر کو باغ و بہار فرما. یا اللہ مرحوم کی قبر کو قلوب گلزار بنا. یا اللہ مرحوم کی قبر کو روض من ریاض الجنہ بنا. یا اللہ مرحوم کی صغیرہ کبیرہ گناہ کو معاف فرما. یا اللہ مرحوم کو عذاب قبر تم معمون و معفوظ فرما. یا اللہ مرحوم کی مغفرت و بخشش فرما. یا اللہ مرحوم کو جنت اعلی علیین جگہ عطا فرما. یا اللہ مرحوم کو اپنے جوار رحمت جگہ عطا فرما. یا اللہ مرحوم نے لکشہ کو معاف فرما. یا اللہ مرحوم نے خطاوہ کو درگزر فرما. یا اللہ مرحوم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شفاعت کبریٰ نصیب فرما. یا اللہ مرحوم کی قبر کو منور فرما. یا اللہ مرحوم کی قبر کو معطر فرما. یا اللہ مرحوم کی قبر پہ کروڑا رحمتہ نازل فرما. یا اللہ مرحوم کی قبر کو فراغ پہ کشادہ فرما. یا اللہ مرحوم کو غریق
قبر کو بقائے نور بنا یا اللہ مرحوم کو اپنے خصوصی قربت سرفراز فرما یا اللہ مرحوم کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما یا اللہ مرحوم کو جنت الفردوس سے جعلی مقام عطا فرما یا اللہ مرحوم کے درجات بلند فرما یا اللہ مرحوم کو قبر راحت و سکون عطا فرما یا اللہ مرحوم کی قبر کو راحت نگار و سواری فرما یا اللہ مرحوم کو قبر کی وحشت گھبراہٹ بے چینی تو محفوظ فرما یا اللہ پسماندگان کو صبر جمیل اجر جزیل عطا فرما یا اللہ مرحوم کے خانوادے کو آباد و شاد فرما یا اللہ جمیع مومنین جمیع مومنات جمیع مسلمین جمیع مسلمات مغفرت و بخشش فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. دعا فقیر شوکت حسین شاہ گیلانی پیر اسماعیل کو یہ سر داخل بہت بیمار اللہ تو اللہ شفا کا علاج عطا فرمائے اللہ صحت نعمت بخشے اللہ صحت عطا فرمائے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها وبارك وسلم اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك بحرمة سيد النبي اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك أنت يا ذا الجلال والإكرام صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه